ليه؟ شخباركم؟ معكم محمد الخطيب. vlog طلعنا الطعمية. ايش اخبارك؟ بكرة بيصير. ما بدنا نركض. لك الحمامات كيف طاروا؟ من الحمام يا مام يا مام، مش الحمام، مش حمام يا مام. طبعا انا لبناني وهو سوري. سوري، هو لبناني وانا سوري. يلا يلا طالعين على صف الكتاب. جينا حرامية شباب. اركض اركض اركض. هون في الشارع. طير. هو من قطع كتير الشارع. كم شارع؟ شي شارعين، ثلاث شوارع. كل هالركض بعد ما وصلنا. ما صرنا على بدنا ندعو. ما ندعو. نركض. مع هون باص بيروت. بيروت. بس ركز ركز يا محمد. بيروت صرنا نحن بيروت. انا بدي هون. بيروت مصايب بشع يدبك. هون صرنا هلا. صرنا حد سيارات. مجد راح. مجد يا جماعة.